السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالنسبة لآخر كيستيون اللي بقى لنا في هذا ليكزامان اللي هو le degré de dissociation du soufre moléculaire à 4000 degrés Kelvin sous la pression atmosphérique. اوكي يعني هنا خاصنا نتلقاو هاد الدوغري دو ديسوسياسيون ديال السوفر موليكولير اللي هو هاد الفا. دونك حنا باش نجاوبو على هاد لا كيستيون يعني غادي نستخدمو ايضا هاد كابي اللي سبق لينا وتلاقينا، وايضا غادي خصنا نرسمو لو طابلو دافونسمون. اوكي دونك حنايا في المعادله اللي عندنا بالنسبه لا كيستيون 16 كاين عندنا السوفر، الموليكول ديال السوفر اللي هي عباره عن غاز كتعطينا يعني 2 اس اللي كاين في الحاله ديال غاز. سي بون. دونك هنا الا بغينا نرسمو حنايا لو طابلو دافونسمون كنلاحظوا هنايا في الاول في ليطا انيسيال يعني ايطا انيسيال، وهنا ايطا ديكيليبر. اوكي عندنا في الاول هنا غيكون ان زيرو وهنا غيكون عندنا زيرو. اوكي هنا غيكون عندنا ان زيرو موان اكس، او بيان اللي ولينا كنخدمو بها اللي هو الرمز ديال كسي. اوكي كنديرو كسي، ولا بينا نحولوها يعني بدلاله دوغري دو ديسوسياسيون يعني غتكون عندنا هي ان زيرو موان الفا فوا ان زيرو. متفقين؟ بالنسبه لهنايا يعني غتكون عندنا 2 كسي، او بيان الا بغينا نحولوها بدلاله دوغري دو ديسوسياسيون، او بيان الا بغينا نحولوها بدلاله لو دوغري دو ديسوسياسيون غادي تكون ايضا هي الفا فوا ان زيرو. اوكي تري بيان. دابا غادي نحاولو نجبدو كابي. دونك هنايا كابي est égal كنعرفو لي هو لا بريسيون اللي عندنا ديال لي برودوي اس، وغنديرو على بويسونس لو كوفيسيون. اوكي اللي عندنا 2 دونك على بويسونس 2 sur la pression partielle ديال اش ديال هاد S2 كوفيسيون اللي هو 1. دونك غادي نخليو هادي كما هي. دونك هادي est égal لا بريسيون بارسيال كنعرفو هي يعني nombre de mol ولا كنبغيو نديرو يعني الفراكسيون c'est-à-dire nombre de mol ديال هاد S sur N total, nombre de mol total fois la pression totale. دونك هذه هي لا بريسيون بارسيال ديال هاد اس. اوكي ما ننساوش نديرو او كاري يعني غنديرو هنايا هادي كلها او كاري، سيتادير غنفرقهم عليهم بجوجهم، هادي او كاري وهادي نعطيها او كاري ديالها يعني هاد بريسيون توتال. بالنسبه لهادي اش تكون كتساوي؟ تساوي نومبر دو مول ديال اس 2 سور ان توتال فوا لا بريسيون توتال. دونك هنا نحاولوا نديرو شي اختزالات. كنلاحظوا عندنا بريسيون توتال هنا وهنا عندنا تمشي مع وحده من هادو، غتبقى فقط واحد بريسيون توتال. بالنسبه لهادو باش نختزلو كنلاحظوا هنايا كاين عندنا ان توتال غتمشي مع واحد ان توتال. سي بون. دونك نبينوها اكثر. دونك كتبقى عندنا هنا ان او كاري ديال اس سور ان total au carré fois pression totale sur n ديال S2 sur n total. دونك هاد n total غتمشي لينا مع وحده من هادو. سي بون. دونك غتعطينا في الريبونس ديالنا غتعطينا هنايا يعني هاد كابي
غتبقى عندنا ان او كاري ديال اس سور، يعني هادي مقسومه على هادي، حيت هنا عندنا الكسر كبير، دونك غيكون لي عندنا هنايا ان ديال اس 2 فوا ان توتال فوا بريسيون توتال. اوكي، يعني بحال عندنا هاد الكسر بوحدو مضروب في هذا مقسوم على هادي بوحدها، حيت هادي بوحدها اللي بقات، دونك هادي كتبقى عندنا، يعني ملي كتكون عندك القسمه كيتحول للضرب، وهادي كتولي مقلوبه، يعني غادي تبقى في التحت، غتكون في التحت حدا ان توتال. نتمنى الفكره تكون واضحه. سي بون. دونك هنايا نحاولوا نديروا تعويض، يعني نومبر دو مول ديال اس، كنلاحظوا على ان نومبر دو مول ديال اس هو الفا ان 0، سيتادير غادي تعطينا هنايا الفا فوا ان 0 2 au carré sur التعبير ديال هادي، يعني نومبر دو مول ديال اس 2 يعني هو هاد ليكسبرسيون. سي بون، يعني غادي تعطينا ان 0 فاكتور، يعني نحاولوا نعملوا بهاد ان 0 تعطينا فاكتور 1 موان الفا. اوكي، بالنسبه لهنايا ان توتال يعني هو هاد ليكسبرسيون بلس هاد ليكسبرسيون. اش كنلاحظوا؟ ان 0 موان الفا ان 0 بلس الفا ان 0، دونك هادي غتختزل مع هادي، بالتالي غيبقى عندنا فقط ان 0، دونك غادي نديرو هنايا فوا ان 0. تري بيان، دونك هادي اش كتساوي؟ عندنا الفا او كاري فوا n 0 au carré sur 1 moins alpha. هنا n 0 مع n 0 تعطينا n 0 au carré. دونك كنلاحظوا على ان هذه غتختزل مع هذه، يبقى لنا فقط هذا التعبير. سي بون، يعني هذا التعبير هو اللي كيساوي هذا كابي. حنا بغينا نتلقاو هاد الفا. اوكي، دونك اش غادي نديرو؟ كنعرفوا حنايا كابي ليكسبرسيون ديالها، غادي نحاولوا نجبدوا فقط حنايا هاد الفا. دونك غادي تعطينا هنايا كابي فاكتور 1 موان الفا est égal الفا au carré. سيتادير يعني نحاولوا نشرو هادي، تعطينا كابي موان كابي فوا الفا est égal الفا au carré. سيتادير هادو غادي نحاولوا نجمعوهم في طرف واحد، يعني تبقى عندنا هنايا الفا او كاري، هادي الا ديناها تولي بلس كابي فوا الفا، وهادي اللي عندها بلس الا مشات للطرف الاخر تولي موان كابي ايت ايغال 0. مفهوم؟ دونك هنا اش كنلاحظوا؟ عندنا هذا مجهول وهذا مجهول وهادو معروفين، دونك عندنا بحال ايكواسيون دو دوزيام دوغري، يعني بحال قلنا عندنا اكس او كاري plus نديرو هنا a x au carré plus bx plus c est égal 0. سي بون، دونك خصنا باش نحلو هاد المعادله خصنا نحسبو دلتا est égal b au carré moins 4 ac. دونك نفس الطريقه نديرو هنايا، غنحاولو نحسبو دلتا هو الاول. دونك b au carré كنلاحظو هو هاد كابي، دونك غتكون هي كابي au carré moins 4 fois A، يعني كوفيسيون ديال هاد الفا يعني كنلاحظوا هنايا كاينو 1، دونك بلا ما نكتبوه. بالنسبه للسي اللي هو هذا، يعني كناخذوا هاد ليكسبرسيون كلها اللي هي موان كابي، دونك الموان مع هاد الموان غيولي بلس، وغتبقى عندنا هنايا كابي. مفهوم؟ تري بيان. دونك حنايا الاشاره ديال هاد ليكسبرسيون كنعرفوا على ان كابي يعني واحد العدد بوزيتيف بلس واحد العدد بوزيتيف، دونك يعطينا هذا سوبيريور ا 0. سي بون، دونك غيكون عندنا جوج ديال الحلول لهاد المعادله، اما الفا ايت ايغال موان، يعني كما كنعرفوا هنايا اكس كيكون اما اكس 1 ايغال موان بي موان راسين دلتا سور 2 a، ou bien
x2 est égal moins b plus racine delta sur 2a. واضح؟ très bien. دونك نفس الطريقة اللي غنحاولو نديرو هنايا، يعني موان بي هي موان كابي. هنا إلا جينا درنا موان مع الموان يعني غيعطينا واحد لا فالور نيجاتيف. اوكي، حنا الفا ما كتكونش عندنا عبارة عن فالور نيجاتيف، انما كتكون فالور دائما بوزيتيف. اوكي، الفا دائما كتكون سوبيريور ا زيرو. دونك غناخدو ديريكتومون هاد التعبير الثاني. علاش قلت لكم هادشي ناخدو هادي؟ حيت عندنا هنا ناقص يعني غادي يعطينا واحد العدد سالب. هادي ديريكتومون حنا غنستنتجوها. دونك حنا بلا ما نخدمو بهادي ديريكتومون غنخدمو فقط بهاد ليكسبرسيون اللي هي فيها الموان وفيها البلوس. دونك غنديرو هنايا بلوس راسين ديال دلتا c'est-à-dire ديال كابي au carré plus 4 كابي sur 2a يعني 2 فوا هاد الكوفيسيون اللي هو 1 دونك sur 2. دونك حنا ملي غنحسبو هادي نديرو التعويض هنا بلي فالور ديالك غادي تعطيك 0,75. سي بون. دونك هادي هي الفا ديالتنا. دونك نشوفو لي ريبونس اللي كاينين عندنا. كنلاحظوا هنايا بلي كاين عندنا الريبونس هو بي. يلا الشباب نتمنى تكونوا استفدتوا معنا في هاد ليكزامان. كان عندكم شي اسئلات شي اقتراحات يمكن لكم تخليوها لينا في كومونتير. ما تنساوش تدعمونا بالضغط على زر لايك، شاركوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم اللي تعمل الفائده، واشتركوا في القناه باش توصلوا بالجديد ديالنا من امتحانات ودروس خاصه جامعيه. ونشوفكم في الفيديو المقبل بحول الله.